अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। पिछला सबक सब मिल के पढ़िए। बारकल्लाहु फ़ीकुम। कितने और काम भी हैं ना दुनिया में करने के। अभी हम मुमकिन है ये ना कर रहे होते तो कुछ और कर रहे होते। तो अल्लाह का शुक्र है जिसने हमारे वक्त को अच्छे काम में लगाया। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला मज़ीद भी तौफ़ीक़ दे। सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नासि मा वल्लाहुम। ये लाम बारीक होगा। मा वल्लाहुम। सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नासि मा वल्लाहुम।
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم 3 مرتبة. ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها 3 مرتبة. शुरू से قل لله المشرق والمغرب قل لله المشرق والمغرب قل لله المشرق والمغرب पढ़िए शुरू से يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم शुरू से
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا ويكون الرسول عليكم شهيدا ويكون الرسول عليكم شهيدا وكذلك وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه
إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وكذلك وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وكذلك وما كان الله ليضيع إيمانكم وما كان الله ليضيع إيمانكم وما كان الله ليضيع إيمانكم وما كان
إن الله بالناس لرؤوف رحيم रहीम में हा पढ़िए इन अल्लाह से जी सयक़ूलु से पढ़ी قد نرى تقلب وجهك في السماء قد نرى تقلب وجهك في السماء قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فلنولينك قبلة ترضاها فلنولينك قبلة ترضاها قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام
فول وجهك شطر المسجد الحرام قد نرى وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره فولوا وجوهكم वाव पे क्या है पेश ये दो कलिमात पढ़िए फवल्लू वुजूहकुम وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره قد نرى وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم قد نرى وما الله بغافل عما يعملون وما الله بغافل عما يعملون
سيقول ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك अतईता में जो हमजा का ज़बर है उसको लंबा नहीं करें, आतईता नहीं पढ़िए, अतईता है। पढ़िए कलिमा अतईता अतईता। अब पढ़िए وما أنت بتابع قبلتهم وما أنت بتابع قبلتهم ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا
وما بعضهم بتابع قبلة بعض وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين آتيناهم
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت बारक अल्लाह फीकुम। अल्लाह ताला इन कोशिशों को कबूल फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।